علاج طبيعي لالتهاب المفاصل. عندما يحاول الجسم أن يصلح نفسه ونحن لا ننتبه. في كثير من الأحيان يختزل التهاب المفاصل في صورة بسيطة: ألم، تيبس، وربما تآكل في الغضاريف مع مرور الوقت. لكن الحقيقة أعمق من ذلك بكثير. ما يحدث داخل المفصل ليس مجرد مشكلة ميكانيكية، بل هو انعكاس لخلل دقيق في جهاز المناعة، وكأن الجسم بدأ يسيء فهم نفسه. في السنوات الأخيرة بدأ العلم يقترب من فكرة مختلفة، وهي أن الجسم لا يهاجم نفسه فقط، بل يمتلك أيضاً آليات داخلية ذكية تحاول تهدئة هذا الهجوم. أحد هذه الاكتشافات هو مادة طبيعية تنتج داخل الجسم، تعمل كمنظم دقيق للاستجابة الالتهابية، تمنعها من الانفلات دون أن تعطلها بالكامل. وهنا نجيب على السؤال: هل يمكن أن يكون العلاج الحقيقي ليس في قمع الالتهاب، بل في إعادة توازن هذا النظام؟ في هذا الفيديو لن نتحدث فقط عن علاج طبيعي بمعناه التقليدي، بل عن فهم أعمق لما يحدث داخل الجسم، وكيف يمكن للتغذية ونمط الحياة وبعض المركبات الطبيعية أن تلعب دورا في إعادة هذا التوازن، وربما تخفيف الألم من جذوره وليس فقط تغطيته بالمسكنات. أولاً، دعونا نبسط الفكرة الأساسية. التهاب المفاصل هو حالة يحدث فيها تهيج داخل المفصل يؤدي إلى الألم، التورم، وصعوبة الحركة. لكن ما لا يذكر كثيراً هو أن هذا الالتهاب غالباً ما يكون نتيجة نشاط زائد أو غير منظم في جهاز المناعة. نعم، جهاز المناعة. ببساطة، جهاز المناعة هو المسؤول عن الدفاع عن الجسم ضد العدوى، لكنه في بعض الحالات يخلط بين العدو والصديق، فيبدأ بمهاجمة أنسجة المفصل، خصوصاً الغضاريف والسوائل الزلالية التي تسهل الحركة. هذا الهجوم يؤدي إلى إطلاق مواد التهابية تسبب التورم والألم. وهناك أنواع مختلفة من التهاب المفاصل، مثل: النوع الأول التهاب المفاصل الروماتويدي، وهذا النوع مناعي ذاتي. النوع الثاني النقرس، وهو ناتج عن تراكم حمض اليوريك. والنوع الثالث التهاب المفاصل التنكسي المرتبط بالتقدم في العمر. لكن القاسم المشترك بينها جميعاً هو الالتهاب. فالمشكلة ليست في وجود الالتهاب، لأن الالتهاب في الأصل آلية دفاعية، بل إن استمراره دون توقف. كأن الجسم ضغط على زر الإنذار ولم يعرف كيف يطفئه. وهنا يبدأ البحث عن حلول لا تقوم فقط بإيقاف هذا الإنذار بالقوة، بل تساعد الجسم على استعادة قدرته الطبيعية على التنظيم. وحديثاً توصل العلماء إلى الاكتشاف الجديد، وهو أن ينظم الجسم نفسه، بيبيتم. من أكثر الاكتشافات إثارة في هذا المجال هو وجود بيبتيد، وهو مركب صغير من البروتين ينتج بشكل طبيعي داخل الجسم، يعرف باسم بيبيتم. هذا المركب لا يعمل كدواء خارجي، بل كجزء من نظام داخلي ذكي ينظم الاستجابة المناعية. وظيفته الأساسية هي منع خلايا الدم البيضاء من التسلل إلى الأنسجة السليمة مثل المفاصل عندما لا يكون هناك داع لذلك. بمعنى آخر، هو بمثابة حارس يراقب حركة الخلايا المناعية ويمنعها من التسبب في ضرر غير ضروري. ما يميز هذا المركب هو أنه لا يثبط جهاز المناعة بالكامل، بل يضبطه، وهذا فرق جوهري، لأن الكثير من الأدوية الحالية تعمل على إيقاف الالتهاب عن طريق إضعاف المناعة، مما قد يعرض الجسم لخطر العدوى بأمراض أخرى. لكن في حالات التهاب المفاصل يبدو أن المشكلة ليست في غياب هذا المركب، بل في عدم استجابة الجسم له. كأن الرسالة موجودة، لكن المستقبل لا يستقبلها. وهذا يفتح باباً جديداً لفهم المرض، ليس فقط نقص مادة، بل خلل في التواصل داخل الجسم. ولفهم الفارق الحقيقي في العلاج التقليدي مقابل العلاج الطبيعي، نرى أن العلاجات التقليدية لالتهاب المفاصل، خاصة البيولوجية، تستهدف مواد التهابية معينة داخل الجسم،
مثل بروتين TNF ألفا، وهذه الأدوية فعالة في تقليل الأعراض وقد تحدث فرقاً كبيراً في حياة المرضى، لكن المشكلة أنها تعمل بطريقة القوة، فتقوم بإيقاف جزء من جهاز المناعة مما يؤدي إلى تقليل الالتهاب، ولكن أيضاً تقليل القدرة الدفاعية للجسم. ولكن في المقابل يظهر مفهوم العلاج الطبيعي ليس كبديل سحري، بل كاتجاه مختلف. الفكرة ليست في إيقاف الالتهاب مباشرة، بل في دعم الجسم ليستعيد قدرته على التنظيم. وهذا يشمل تحسين التغذية، تقليل العوامل التي تزيد الالتهاب، دعم الجهاز المناعي ليعمل بشكل متوازن. العلاج الطبيعي لا يعطي نتائج فورية دائماً، لكنه يعمل على المدى الطويل، وقد يساهم في تقليل شدة المرض أو إبطاء تطوره. الفرق الحقيقي هنا هو في طريقة عمل كليهما. العلاج التقليدي يقول أوقف المشكلة، وأما العلاج الطبيعي يقول افهم المشكلة وساعد الجسم على حلها. وأما دور التغذية في تهدئة الالتهاب، وهنا النقطة المهمة، فالتغذية ليست مجرد مصدر طاقة، بل هي أحد أهم العوامل التي تؤثر على الالتهاب داخل الجسم. بعض الأطعمة يمكن أن تزيد الالتهاب، بينما أخرى تساعد على تهدئته. ومن الأطعمة المفيدة الأسماك الدهنية مثل السلمون، وهي غنية بأوميغا 3 التي تقلل الالتهاب. زيت الزيتون الذي يحتوي على مركبات مضادة للالتهاب. الكركم، وهو يحتوي على الكركمين وهو مضاد قوي للالتهاب. الخضروات الورقية الغنية بمضادات الأكسدة. وفي المقابل هناك أطعمة قد تزيد الالتهاب مثل السكر المكرر، الدهون المهدرجة، والأطعمة المصنعة. لذلك الفكرة ليست في منع كل شيء، بل في خلق توازن، لأن الجسم يتأثر بما يتكرر لا بما يحدث مرة واحدة. ومن زاوية أعمق يمكن النظر إلى التغذية كوسيلة لإرسال إشارات إلى الجسم، وهذه الإشارات تقول له اهدأ أو استمر في القتال. النقطة الأخرى نمط الحياة، وهو العامل الذي لا يذكر كثيراً. فإلى جانب التغذية هناك عوامل أخرى تلعب دوراً كبيراً في التهاب المفاصل، لكنها غالباً ما تهمل. العامل الأول الحركة. المفصل مصمم للحركة، فعندما نقلل الحركة تقل التغذية الواصلة للغضاريف ويزداد التيبس. فالحركة الخفيفة المنتظمة تساعد على تحسين المرونة وتقليل الألم. العامل الثاني النوم، لأن النوم هو الوقت الذي يقوم فيه الجسم بعمليات الإصلاح، وقلة النوم قد تزيد من الالتهاب وتضعف المناعة. العامل الثالث التوتر، حيث أن التوتر المزمن يرفع مستويات هرمونات معينة تزيد الالتهاب. لذلك الحالة النفسية ليست منفصلة عن الحالة الجسدية. العامل الرابع الوزن، فزيادة الوزن تعني ضغطاً إضافياً على المفاصل، خاصة الركبتين، كما أن الدهون الزائدة قد تفرز مواد التهابية. كل هذه العوامل لا تعمل بشكل منفصل، بل تتداخل، وكأن الجسم شبكة واحدة، إذا اختل جزء منها تأثرت البقية. فهل يمكن فعلاً تحسين حالة المفاصل؟ السؤال الذي يطرحه الكثيرون: هل يمكن عكس الضرر؟ الإجابة ليست بسيطة، ولكن في بعض الحالات، خاصة في المراحل المبكرة، يمكن تقليل الالتهاب بشكل كبير وتحسين الحركة، وربما إبطاء أو إيقاف التدهور. أما في الحالات المتقدمة، فقد يكون الهدف هو تقليل الألم وتحسين جودة الحياة. ولكن ما أصبح واضحاً هو أن الجسم يمتلك قدرة على التكيف والتحسن إذا توفرت له الظروف المناسبة. والاكتشافات الجديدة مثل دور بيبيتم تشير إلى أن هناك آليات داخلية يمكن دعمها، وهذا يعزز فكرة أن العلاج لا يجب أن يكون خارجياً فقط، بل يمكن أن يكون دعماً لما هو موجود بالفعل داخل الجسم. ربما المشكلة لم تكن يوماً في المفصل نفسه، بل في الإشارات التي تصل إليه. وربما الجسم لم يخطئ،
بل حاول أن يدافع، لكنه لم يعرف متى يتوقف. ونبقى بين الأدوية التي تسكت الألم والحلول الطبيعية التي تحاول إعادة التوازن. أخبرني بالتعليقات، هل تبحث عن علاج يخفي المشكلة أم عن فهم يجعلها تتغير من الداخل؟ ما هو أكثر شيء فاجأك في هذا الموضوع؟ وفي النهاية، إذا كان هذا الفيديو جعلك ترى صحتك بطريقة مختلفة، اشترك في القناة ليصلك كل جديد نقدمه بأسلوب واضح ومبسط. واضغط إعجاب إذا وجدت فيه فائدة حقيقية، وشاركه مع شخص قد يحتاج هذه المعلومة دون أن يعرف ذلك. أحياناً، معلومة واحدة بسيطة قد تغير طريقة فهمك لجسمك بالكامل. تنويه طبي: هذا المحتوى للتوعية فقط، ولا يعتبر بديلاً عن الاستشارة الطبية. التهاب المفاصل له أنواع وأسباب مختلفة، وما يناسب حالة قد لا يناسب أخرى. بعض العلاجات الطبيعية قد تساعد في تخفيف الأعراض، لكنها لا تغني عن التشخيص الصحيح أو العلاج الذي يحدده الطبيب المختص. إذا كنت تعاني من ألم مستمر، تورم أو صعوبة في الحركة، فالأهم ليس أن تجرب كل شيء، بل أن تفهم حالتك بدقة ثم تختار ما يناسبك. وحتى ألقاكم بالفيديو القادم، دمتم في رعاية الله.